بعض القرابة كفر بالنسب لي قراب، اللي بوقت الحرب ما يرهمون قراب. يا اخوك يعني حسيت ما يرهمون ابد. بعض القرابة كفر بالنسب لي قراب، اللي بوقت الحرب ما يرهمون قراب. يابا عند جنباني ونعم بالموز ما تقرب، بأس ينطيك شاكو حلو يبعد طعم مرته، وشرفك يوم يجي وشطيبها مرته. الله اشعاك وزلم تحكم عليه مرته، هذا حرام وكفر وقت الحساب قراب. هذا تفاهم، مو حكم، تفاهم. التفاهم مو حكم. بعض القرابة إيه؟ تحط جناب تاج لها إيه؟ وتريدني بس اقع من اقع تاج لها تاجي، بس كلمة الله وعداها عيب تاج لها، وهم زين بيد البشر مو كل شي من طينه. نعم. او ندريك انت يا ول شنو من طينه؟ شنو انت من طينه؟ عندي ابو معمر، ايه، عندي الخوش زلمة ومسكنه من طينه افضل من اهل الردى اللي لبسته تاج لها. اي والله افضل من اهل الردى اللي لبسته تاج لها. كفو اي والله احسن.